السلام عليكم ورحمة الله. بعد الصلاة والسلام على رسول الله، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على قناتي وصفات أمي الغالية. نتمنى دائما تكونوا بألف خير وانتم تشاهدوا فيديو اليوم إن شاء الله راح نقترح عليكم ديليس شوكولا بمقادير جد مضبوطة وبدون تعقيدات وبدون كثرة المكونات، والنتيجة رائعة جدا. ما نطولش عليكم وعلى بركة الله نبدأ في المقادير وطريقة التحضير. إذن بالنسبة للمقادير نحتاج حبة بيض، نحتاج 150 غرام مارغرين طرية بحرارة المطبخ، نحتاج 150 غرام شوكولا بذوق الحليب، نحتاج كاس إلى ربع سكر ناعم، نحتاج كيس خميرة الحلوى ما يعادل 10 غرام، ملعقة صغيرة فانيليا ورشة ملح، ونحتاج أيضا 2 كيسان ونصف كاس من الفارينة أو الطحين. وبالنسبة للفارينة والسكر الناعم راح نخلي لكم المقادير بالجرام أسفل في صندوق الوصف. نبداو في طريقة التحضير. في الوعاء راح نحط لا مارغرين والسكر الناعم وحبة بيض ورشة ملح والفانيليا، ونخلطوه بالباتور حتى نتحصلوا على قوام كريمي. كيما راكم تشوفوا هنايا، من بعد ما خلطت مليح وتحصلنا على قوام كريمي، راح نزيد 150 غرام شوكولا بذوق الحليب من بعد ما ذوبتها في حمام مائي. راح نزيدها سخونه ما يهمش، ونكمل نخلط بالباتور حتى نتحصلوا على قوام كريمي. هكذا كيما راكم تشوفوا نخلطوا مليح. هذا هو القوام اللي لازم نتحصلوا عليه، كيما راكم تشوفوا قوام كريمي. نبدا نزيد الفارينه. كيما قلت لكم نحتاجو 2 كيسان ونصف كاس تاع الفارينه. راح نزيد كيس خميرة الحلوى ما يعادل 10 غرام، ونبدا نطم العجينة تاعي. هاي لكم العجينة نتاعنا من بعد ما جمعتها وتحصلنا على عجينة متماسكة. ننصحكم دائما العجينة تاعكم تكون طرية باش تحصلوا على نتيجة مليحة. نبدا نشكل الحلوى نتاعي. راح نشكلها في المول تاع السيليكون. راح نستعمل هذا الشكل، ممكن تبدلوا شكل، استعملوا اي شكل متواجد عندكم في المنزل. ناخذ العجينة تاعي نقسمها الى كويرات، وزن الكويرة 30 غرام، ونبدا نشكل الحلوى نتاعي بهذه الطريقة. هكذا. اذا في هذه اللحظات الفرن تاعي راه سخون، سخنته مسبقا. الحلوى نتاعنا راح نطيبها في 170 درجه، ومده طهي تقريبا 10 دقائق الى 15 دقيقه. هنا راح نكمل شكل الحلوى نتاعي كامل، ونعمر لي مول تاعي، وناخذ الصينيه ونحطها في الفرن ونطيبوا الحلوى نتاعنا ونشوفوها من بعد ما تطيب ان شاء الله. هاي لكم الحلوى نتاعنا من بعد ما طيبتها. كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله، تحصلت على 21 حبه. وكما نقول لكم دائما اذا حبيتوا كميه اكثر من هذه ضعفوا المقادير. هنا عندي 200 غرام شوكولا بذوق الحليب، ذوبتها في حمام مائي، ومن بعد ما ذوبتها راح نزيد لها 2 ملاعق كبار تاع الزيت ونخلطو مليح. نبدا نطلي الحلوى نتاعي بالشوكولا بهذه الطريقه. ناخذ الحلوى ونحطها في الفرشيطه، ونبدا نوزع عليها هكذا كما راكم تشوفوا. هنا راح نحيل هذاك الزائد كامل تاع الشوكولا، ونحطها فوق ورق الطي بهذه الطريقه. نزيدو وحده كيف كيف.
دائما نحيو هذاك الزائد تاع الشوكولا هكذا. هنا ننصح دائما المبتدئات الشوكولا البنية لازم دائما تكون سخونة باش نتحصلوا على نتيجة مليحة، عكس الشوكولا البيضاء. الشوكولا البيضاء عندما نطليو بها الحلوى نتاعنا لازم تكون شويه بارده باش تعطينا نتيجه مليحه، والشوكولا البنيه لازم تكون دائما سخونه باش تعطينا هذه النتيجه. وهنايا قبل لا تبرد الشوكولا راح نزين الحلوى نتاعي بالعقاش هكذا. اذا راح نكمل نزين الحلوى نتاعي كامل بالعقاش ونشوفوها في صحن تقديم فيما بعد ان شاء الله. وفي الأخير هذا هو الشكل النهائي لديليسو شوكولا اللي حضرتها معكم اليوم. كما راكم تشوفوا هنايا من بعد ما زينت الحلوى نتاعنا بهذه الطريقة وحطيتها في الكيسات، ويبقى التزيين دائما اختياري على حسب الذوق. الحلوى نتاعنا كما راكم تشوفوا جات ما شاء الله وتجي بزاف بنينة. حضرناها بمكونات جد بسيطة بمقادير جد مضبوطة، وطريقة التحضير سهلة، يعني أي مبتدئة تقدر تحضر هذه الحلوى بكل سهولة، والذوق تاعها روعة خاصة محبي ذوق الشوكولا. هنا قسمتها لكم من اجل مصداقيه الوصفه. كما عودتكم دائما الحلوى نتاعنا تجي بزاف طريه. نتمنى ان شاء الله الوصفه تاع نهار اليوم تنال اعجابكم وتجربوها، وننصحكم تجربوها لانه فعلا هذه الوصفه تستحق التجربه. تفرحوا بها عائلتكم ووليداتكم، تقدموها لضيافكم وتضيفوا بها عند حبابكم وتحضروها ايضا في مناسباتكم. اكيد اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايكات وبارطاجيو مع لي زامي تاعكم للاستفاده، واللي مازال ما اشتركش في قناتنا ندعوكم للاشتراك وضغطوا على الجرس حتى يوصلكم ان شاء الله كل جديد. واذكروا الله كثيرا وصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. في امان الله.